شاء الله. يا خويا الاسعار كل واحد يبيع، ما كاش تفهم لهاش مرة الاسعار. كاين ب 15، كاين ب 16، كاين ب 14، كاين ب 18، هذه هي الاسعار. وسمعت حتى اليوم ان شاء الله؟ عطاونا 14. مازلت بعيد مازلت قريب؟ ايوا والله غير راني نسكن بعيد، مازالت سومه، زالت سومه. قداه طالب ان شاء الله؟ انا والله نصيب والله غنبيعو ب 18. 18؟ ايه. ايه تعب عليه بزاف. 18 ترضيك ولا تزيد شوية؟ انا نرضى راضي. ايه تعب عليه بزاف. ايه. يعني 18 يعني تجيك عادي يعني المشتري يعني. ايوا عادي. يعني. يقدر، كاين اللي يقدر يشري حتى ب 20، او دار يقف في الظل يقدر يشري ب 20. وحنا سارحين والسمش والتعب وذاك. ايش كيف واحد ندير البريات في الراس وظهره مواسي وانا نضل في السمش. باش يبارك فيك. سما 18 اخر كلمة ان شاء الله. بربي ان شاء الله اخر كلمة.